صباح الخير عليكم اخوتي المشاهدين، كصبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. ودابا كما كتشوفوا اخوتي حنا عندنا نوضوا فطورنا هاد النهار يا ماما. حنا غادي نجينا عند ماما اللي كانين. اجيو المشاهدين اجيو. حنا جينا. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا الحباب؟ لاباس عليكم؟ العزاز كي دايرين مع صحيحتكم؟ معز عليكم. واش غندير اخوتي المشاهدين؟ راني نط دلكت شي ملويات ما درتهمش قدامكم. عجينه راكم عارفين كلشي كيدلكها وكلشي كيدير الملاوي كلشي كنشاركوا معكم الحياه ديالنا وقبلوا علينا يا العزاز. وهذا مكان اخوتي راني دلكت العجينه راني حطيت هنا. وعاد جيت قلت لي سراونا دابا تصوريني نديرو الفطور. راه خرج دوزت كلشي صباحا نتوما يا خوتي. حراري خوتي شعله على صباح على صباح كحم، خصوصا حنا كتبع ضربنا فينا نيش. الله يبارك حنا على صباح. سخونه سخونه سخونه. دابا ما كتحتاجيش عاد ديري لها ميكا ولا ديري لها شعله الفوق لتحت. لا دغيا كتزند. سبحان الله اخوتي وقت دابا العافيه خصك كديري تحضي معاها لا تطير شي جمره ولا غير زمرة صافي مساك ولش. كنقول لها ايوا صرا كتكون كتخبز هي كنكونش انا. ملي كنكون كنخبز انا راني راده بالي، ملي كتكون الخبز هي تنقول لها كنقول عمرها حتى هي راه حاضيه كنقول انا ما كنقول صافي تقولي عندك طرش الجمره عندك انا ويمشي لك كلشي في طير شي جمره تمشي ليها بنيتي ومشينا داك الحطيب كامل. ماشي غير حطب، حنا شتات راه ما تقطعش. ما حنا الدار كلها غيس كلها. تجيبهم بيا هاد الحاجه تعجب هنا. الله يسر. كندير عويدات اخوتي. يلا خليكم معنا اختياري. انا اخوتي غطيت هادشي حدايا مع كندخل نخرج باش يجي لي شي دجاج ولا يجي ديالي انا عجنتها. درنا غير باش نفطروا صافي، غير باش يفطروا هما غنديرها ياك قادكم. بارك. انا دابا كنديري وما نعرفش خالي لا فطر لا والو، عارفاني بحالك ما كنفطرش. طاجين يفطر اشرب شي ناقه. حطيت حدايا يتسكر مع اصلا كدخلت للسعود اخوتي حتى كنوضو نفطرو مجموعين، عاود كيمشي خلاص محمد اللي كيكون قال مع 8 اللي كيمشي بكري. محمد كيمشي بكري مع 8 ديالي ماشي هي خوتي هي 10 حتى ل9. ايوا كتكون عندنا هنا الشمس بكري وكتكوني درتي اللي درتي. مخاي خوتي باش انا حط شويه ديال الطحينه اللي كانت خالتك قلت لها ولي صيف ساي درت معاه ودرت شتو سخي ماشي قرا فورس ياك ما نعرف. ويا ما يكون شويه فورس، ديال الفورس ما يكون فورس. حنا نصيب مسكوته بالزرع راه تقدر نعرف فورس فرينه يمكن. يعني طحينها زوين تكون فرينه. يا خوتي دابا تفرقوا. قلت لهم دابا يا خوتي كتفرقوا. ها نتوما خوتي وعاونونا في هاد القناه. يا طلعنا خوتي هاد القناه. اي عاونونا يا خوتي في هاد القناه باش نحقق غير شويه. راكم عارفين الوقت العزاز، راكم عارفين لا خدمه لا حتى شي حاجه كاينه. وكل نهار خدم بنادم يومين ويجلس سيمانه يا خوتي حق الله العظيم. ما كاين خدمه بالله. عاونونا في هاد القناه الله يعاونكم بصحتكم. عاونونا طلعوها. يلا خليكم معنا خوتي مشينا. جمجموها خليكم معنا خوتي حتى تسرحها كامله ورجعوا معاكم. كنديرو سنتنا بخطره الطحين تا هو سخي كيساعدني. نخرج ديال الجويجات خرجوا ليا 4.
المدينة خوتي. علاه حوجكم العزيز خرا كلها وكيدير الملاوي، كلشي عنده الملاوي في الدار وكلشي كعنده يديرها. غير المهم داكشي ديال الكانون كتشهاوه وسمحولي. دابا انا درت غير شويه جو عندي العزاز وندير شي كسعه ديال الملاوي. ميدونه ميدونه عمرها. صافي سالينا سالينا. كحشه في الصحراء. الصحراء يبس ها. صطحي بس الصحراء يبس. حيدت حتى ملي كتوقفي هنا وتصوري حيدت داك حيدت بالعاد الروينه كانت هنايا، ملي كتجي تصوري هكا كتشد لك كان داك الحيط. بالعاد ميكاتو. ايوا كنا دايرينهم على هاد التشريبه وصافي شويه يرعبني في الحيط. زدتي كنا دايرين ديك الميكا ومعكم اخوتي. الا دخلوا الماء غير الغيس، دخلوا الماء داك الطين كله كيتفايسق يطيح لنا الصال. شي ما درناها. انا كنت ما تبان شي بلايصه كتدخل الماء كندير لها مويك. يا خليكم مع الفيديو ان شاء الله. دابا راني ساليت الملويه التاليه، راني ساليت اخوتي. حاجه فيها الطويجين غير صغيره. ها هما الملويات ديالي هما طابو. زيد عندي محمد كتصور بعيد عاد تصويرك. نحيد الطاجين درت لهم ويفيه صردو فيها مويها سخونه. هذا خوتي تيبرد. نهزو الوزنه يسرى. يلا يسرى راه عيانه شويه خوتي، ويلا بالله راه عيانه. ندير له خكايه هو راه نشاش. ها ملي كندير له خكايه اش كيجي يتحل. قدركم ياك. هادشي كامل مقادينه. ايوا ما نعرف انا درت غير حيده يا راسي درت غير راسكم نتوما صافي. خير وبركه. يلا نمشيو اخوتي نفطروا بجوع. 4 الحبات نقول لك اخوتي واش ديروا 4 بيكم نتوما كلهم ملويت. الملويه كامله ايوا ولا دميه كلها راه فطور هذا ملويش فيها بزاف. ما فيها خويا صغيورين اخوتي. لا ياكل ملويه اشرف ياكلها السي محمد ياكلها عاد واحد ياكلها راه هنا معنا. الملويه كامله انت عارفه ما عندك فطور. ما عندها فطور اخوتي تربح. يلا ها العزاز ندخلوا نفطروا يسرى قال انا عمرت اتاي. ايوا نحطوا الطير ديالنا ونوضوا مازالناش ندير شغل. حيدوا علينا بحال شويه كتكون مازال الدنيا مرده شويه. هي كتزيد ملي كديري كتمشك شويه الماء. هي دابا شوف هي راه عاد 8 هادي شوفي. يلا خليكم معنا. يلا اش كدير؟ شوف اخوتي مشيتي قال لك راني بدات حوايج مشات له شعرهم قدام. قال لي ما كدرتي لي كنمنت قال لك كيرد الشعر لا شو قال لك كيرد القصه. وري نشوف وري المشاهدين وري. الراجل كبر يا خيري يا خيري ولدي كبر ولدي كبر ولا قال لك مشات الشعر الله مبارك عليك مبارك. ها وري شوف هي شوف وري المشاهدين. وي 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 يعني هاك شكارتك دابا شفتك. هذا دير هذا دير هاك دير بيمك. شد حل الشكاره واش حل الشكاره. نحط عبد واحد. عبد واحد بالدار. لقات شي حنيني جا ودي تعوشت. ايوا مالك ها. احنا مازال اخوتي مرونين هنا. احنا مازالنا من هاد الغيسه هادي. اش راه علاش نجيب الشطر ها بلا ما تحطي لهم ما يغمسوش الزيت بلاش. جيبي لهم امنو راه جيبي الا بغاو انا قلت. حنا مازال عندنا الخضور اخوتي هنا شفتو.
مازال عندنا الخضره هنايا. شوف دوك الجوال هي يبسات الدنيا لتحت، اللي ساكنين من تحت يبسات عندهم الدنيا، حنا هنا لا. كرمس عبد واحد مازال، عبد واحد ما دارش كارطوط ياك مازال. أشرف هكاك نبرد أشرف ديال الأول نمشي للمدرسة. هاكا أشرف هذا فطر السي أشرف. إيوا هو هذا خوتي فطرنا، أنا ما غنفطرش. انتي ربحتينا كاع صايم. زعما ربحتكم؟ لا راه كيدير في هذا ماشي غير حنا اللي انايا حتى نتوما راكم يلا يلا فطر أشرف. ندير من وين؟ علاش كنفطر لا تقريبا في شكارت ياك ما تذوقنيش انسان. اقول ما تذوقنيش. ما عندك يكون سخون عندك. يلا هاني عزاز راه نشد. ريش كاس ديال سيتي ما كنعود واحد درت الفواطه ظهري انا عشت الفواطه. انا زعما شد ديك الفار ظهري لا دير شي شان ولا شي حاجه واحد الفواطه. وهذا هو الفيديو ديالنا خويا، نتمنى تقبلوا علينا ويكون هذا الفيديو خفيف على قلوبكم وفيديو زين ان شاء الله يا ربي. واشرف دابا كيفطر يقرا خويا حفظ السيف. جدارمي قال لك لا بوليسي ان شاء الله يلا. ان شاء الله. ونخليكم على خير اخوتي، وفيديو زين ان شاء الله. وعاونونا في هذا جدارمي باش نبقى نجي نمين طبابا بجيما فيكم بلي زابوني وبالبارطاج والكومنتيرات الزوينين والمشاهده اللي جات قدامكم نديروها اخوتي، من غير ديسلايك دابا ديروهاش. ونخليكم على خير اخوتي، والفيديو زين ان شاء الله. وفطرنا هو هذا اللي قسم الله. الفيديو زين ان شاء الله. والسلام عليكم. كثروا في التعاليق، كثروا في ابوني، كثروا في جيم. كثر عليكم الخير يا رب العالمين. وشكرا لكم بزاف، تحياتي لكم، بارطاج المعاونه ديالكم والوقوف. تحيه لكم بزاف بزاف. يلا العزاز كنبغيكم خليتكم على خير الحباب ديالي. ديالنا والعائله ديالنا الحره. وشكرا لكم بزاف بزاف. إلا خطيكم العزاز. يلا اشرف غادي نمشي للمدرسه دابا، وحنا فطورنا هو هذا وغادي نسالي وصافي، والباقي عاد نكملوه ان شاء الله. يلا خوتي نخليكم على خير بالسلامه العزاز. 1 2 3